اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. سبحانك ربنا أنت الحميد المحمود على أقوالك وأفعالك، اجعل أعمالنا صالحة واجعلها لوجهك خالصة، ولا تجعل لأحد فيها شيئا، ونسألك الإخلاص في القول والعمل، وأن تطهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأموالنا من المشتبهات والمحرمات. ربنا أنت الحكم، تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، اهدنا لما اختلف فيه عبادك من الحق، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. يا مبين، أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا مقلب القلوب والأبصار، ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نتوسل بعزتك وألوهيتك ألا تزيغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. يا قهار، أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. يا مهيمن، أنت المطلع على عبادك، اصرف عنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم بحبك للمتقين آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. يا غفور، اغفر لنا خطأنا وعمدنا وهزلنا وجدنا وكل ذلك عندنا، ونقنا من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. يا رؤوف، أنت شديد الرحمة، اغفر لأموات المسلمين وارأف بهم، وارفع درجاتهم في عليين، ونور ووسع عليهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. يا واسع، يا ذا الفضل العظيم، آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا غني، أغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك. يا وهاب، أنت تعطي من غير سؤال، نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. يا كريم، تعطي فوق السؤال، زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ويسر الهدى، وأعطنا ولا تحرمنا، واهدنا ويسر الهدى لنا يا رب العالمين. يا صمد، الخلائق تصمد لك لقضاء حاجاتها. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، واجعل ديارهم عامرة بالإيمان والأمان والرخاء. وارحم اللهم ضعفاء المسلمين،
وارزقهم من حيث لا يحتسبون وارزقهم رزقا حلالا طيبا مباركا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بجبروتك نعوذ بك من شر ما خلقت ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر الوسواس الخناس ونعوذ بك اللهم من شر الأعداء على المسلمين واجبر اللهم كسر مصاب المسلمين وارفع عنهم البأس يا ذا الجلال والإكرام وأيدهم بروح القدس يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نتوسل برحمتك التي وسعت كل شيء أن تجيرنا من النار وأن تهون علينا كربات القيامة. سبحانك ربنا من صفاتك الرضا. اللهم إنا نسألك برضوانك ونسألك بفضلك العظيم أن ترزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين يا رب العالمين. اهد ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى وخذ بناصيتهما للبر والتقوى وانفع اللهم بهما الإسلام والمسلمين ووفق جميع ولاة أمور المسلمين للعمل بكتابك وتحكيم شرعك يا ذا الجلال والإكرام. سبحانك ربنا إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا وأغثنا غيثا نافعا يا رب العالمين. اللهم بحلمك ومغفرتك لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر.